كاين حاجة والله غير نقولها لكم parce que الوقت يجري ويجوز rapidement. Si vous avez une sœur ولا des sœurs في حياتكم، profitez le max معاهم. شتو هذاك التنقريش والمضاربه وتضربوا على الحوايج ونهار كامل نتوما تتشانشفوا تتعايطوا، وانت ما تحمليها وهي ما تحملك، وتضلوا هكا القط والفار القط والفار، il viendra le jour وين تتوحشوا هذوك الايامات، وهذوك الحاجات اللي بكيتوا عليهم تولوا تضحكوا عليهم، يولوا des souvenirs بزاف بزاف شابين inoubliables. Si vous avez des sœurs تانيت، ربوا بناتكم، بنات الخواتات اللي راح يولوا في futur بنات الخالات، كيما كانوا الخواتات زمان، باش ما يكونش هذيك الحساسية تاع بنات الخالات، ودي بنت خالتي ودي تغير من هادي وهادي تواسي من هادي وهادي تخزر في هادي وهادي لازم دير خير من هادي. ما تربوهمش على هكذا، والله خلوهم خيات في بعضهم. انا je rêve un jour مايا تكون عندها بنتها وتكون bon انت تعطيها طريحه معليش صباح وعشيه، normal، تخلف فيها كاع الطار اللي درتو فيها، ما فيها والو، ça reste des enfants. واش قلنا البنات؟ هذه نقولها لها ما نكذبش، بصح راح نسي جهدي وما على بالي بلي تسي جهدها باش يكونوا هكا صح كي الخيات، ما يحسوش هذيك la différence، زعما هذه بنت خالتك وهذه بنت خالتك. Non، هكا لازم يكونوا خواتات، vraiment خواتات، parce que صح انا وياها شغل نضلوا نتشانجفوا في النهار، نضربوا 5500، هي تكوبيلي نكوبيلها، ما نرفدش عليها، يا ودي الدنيا مقلبه على. بصح كي نقعدوا هكا قاعد نبداو نتفكروا الايام، نتفكروا الصغر، نتفكروا واش تشاركنا كيف كيف، واش جوزنا كيف كيف، و les secrets اللي نعرفهم غير انا وهي، وبزاف حاجات في الدنيا، ça fait vraiment vraiment plaisir والله العلي العظيم. وكل ما نجي عندها نحلف نجيب قشي وما نجيبش قشي وتخلص عليا بيجامه هكا Hello Kitty دبدوب ملهيك واحد طايح دراكت، معليش. نقول لكم حاجة قبل ما ندير une doudouche. بالك زابيتو les stories ولا راطيتوهم ولا ما شفتوهمش. نقول لكم باللي la marque Bioness Cosmétique خرجوا لنا في la gamme تاعهم Glow Intime. هذه c'est quoi؟ C'est une mousse lavante intime، تستعملوها في les zones intimes، تغسلوا بها et tout. Une mousse اللي جاية هكذا، عبالكم la texture تاع la mousse elle est excellente. عبالكم كيما قالت مايا ديك خطره، نطالب ب mousse lavante pour visage s'il vous plaît. كان عندها الحق والله العلي العظيم. وهذه ريحتها tellement fraîche، تريح حاجة نقيه، تريح la propreté. تستعمليها تحافظ على ال pH تاع la zone intime.